Bonsoir, bonsoir et bienvenue. Bienvenue dans cette séance de lecture-diction. On va voir un texte, son titre, La marche des casques verts. Un titre, les casques verts. Ce texte a été écrit à l'occasion de la COP 22 à Marrakech. يعني التكست كان تكتب بمناسبة القمة العالمية للمناخ في الدورة ديال 22 اللي كانت تقام في مراكش. Très bien. Alors, commençons par répondre à cette rubrique. Aux questions de cette rubrique, là, j'enrichis mon lexique. Je complète par les mots en couleur du texte. كاين هنا بعض الجمل ولكن خصنا نكملو هنايا بهاد ثلاثه ديال لي زيكسبرسيون اللي مكتوبين بالحمر في التكست. الوغ عندنا الاولى réchauffement de l'atmosphère dû à l'émission de certains gaz. يعني هو بحال نقولوا مثلا الجو كيسخن، كتزاد الحراره ديال الجو بفعل انبعاث بعض الانواع من بعض الغازات. Alors, عندنا l'effet de serre. L'effet de serre. Les serres هما بحال دوك البيوت المغطاة اللي كتقام على في بعض الضيعات من أجل مثلا الإنتاج الفلاحي الجيد ومن أجل إنتاج بعض الأحيان خضر ولا فواكه حتى خارج الموسم ديالها. هذاك ليفي دو سير، هذوك لي سير كيكون الهدف ديالهم هو انهم تحافظ على واحد درجه حراره معينه اللي كتمكن ديك الخضره او داك الفاكهه من انها تنتج ودير الازهار ديالها بلا ما تاثر بالبرد. سي بيان. الوغ ليفي دو سير هو لو ريشوفمون، يعني السخونيه ديال لاتموسفير، هو الجو. الوغ عندنا باتيمون انورم، يعني واحد البنايه كبيره جيغونتيسك، يعني عملاقه كبيره بزاف، هي l'édifice qui est positionné dans le mauvais sens par rapport au sens correct. شي حاجة اللي هي موضوعة في غير محلها، يعني بحال موضوعة بواحد الشكل مخالف للوضع اللي خصها تكون عليه. الوغ شي حاجة اللي كتكون الونفير، مقلوبة زعما. Et puis, نشوفوا هاد لي كيستيون ديال جو ديكوفر اي جونتيسيب. شنو معناتها جو ديكوفر؟ هي كنكتشف. وشنو معناتها جونتيسيب؟ جونتيسيب هي كنحاول انا نستبق واحد الحاجه بالفكر ديالي ونعطي عليها واحد الفكره حتى قبل مثلا ما نقراها. مثلا بويسك عندنا حنا هذا التكست اللي نحاولوا نعرفوا علاش يمكن يتكلم هذا التكست بلا ما نقراوه. الوغ باش يمكن نعرفوه هو اننا كنقراو العنوان، الكاتب، بعض الكلمات بحال هادو اللي شفنا دابا ليديفيس وبحال ليفي دو سير وبحال كذا. بون يمكن حتى نشوفوا شي صوره اخرى الا كانت معاه. سي بيان. الوغ عندنا هنا جو لي لو تيتر. كومون بوتي ليكسبليكي؟ عندنا لو تيتر هو هذا لا مارش دي كاسك فير، وعندنا هنا لي كاسك فير. تري بيان. الوغ عندنا واحد النوع من هاد لي كاسك معروف بزاف، هو لي كاسك بلو. لي كاسك بلو هي واحد القوات التابعه للامم المتحده واللي المهمه ديالها هي حمايه السلام في المناطق اللي كيكون فيها نزاعات مسلحه. سي بيان. الوغ هاد لي كاسك فيغ راه تقريبا هما كيتشبهوا بهم، اذا هما واحد غيمكن يكون واحد الجروب ديال شي ناس ولا واحد الجمعيه اللي الهدف ديالها الحمايه ديال شي حاجه عندها علاقه باللون الخضر. فيغ كنقولوا مثلا عندنا بزاف، مثلا كنقولوا دابا مثلا الاقتصاد الاخضر، ليكونومي فيغ، يعني شي اقتصاد اللي كيستحضر الحمايه على البيئه. وكنقولوا مثلا باغ اكزومبل الحزب الاخضر، كاع شي مرات لا بارتي فيرت، حزب اخضر هو اللي واحد الحزب في السياسه ديالو كيستحضر البعد الايكولوجي. سي بيان. الوغ لي كاسك فيغ حتى هي مشات في هذا الاتجاه ديال الدلاله ديال اللون فيغ. اذا هما لي كاسك فيغ كما قلنا واحد الجروب، واحد لاسوسياسيون اللي الهدف ديالهم هو يديروا واحد الانشطه ولا واحد الاعمال في الصالح ديال البيئه، الصالح ديال حمايه البيئه. الوغ بور كاسك فيغ يمكن نقولوا هنايا سي لو سامبول دان جروب كي سونغاج بور لا بروتيكسيون دو لونفيرونمون. لي كاسك فيغ يعني هاد الكاسكيطات الخضراء هي الرمز ديال واحد الجماعه، الجماعه اللي تقدر تكون جمعيه، اون اسوسياسيون اللي ملتزمه وكتخدم من اجل حمايه البيئه. دوزيام
question, d'après le titre et les images, de quoi pourrait parler ce texte? من le titre اللي شرحناه شوية هنا ومن les images علاش يمكن يتحدث هذا التكست. Bon, dans les images عندنا هنايا un groupe d'enfants qui mettent des casquettes verts وعندنا هنايا واحد الصورة كتمثل لي في دو سير، كتعطينا واحد التمثيل ديال لي في دو سير، مثلا الحرارة الشمس كتدخل ولكن ما كتخرجش وكتبقى هنايا كتزيد كترفع من الحرارة ديال الجو. عندنا هنا واحد النحلة وعندنا هنا واحد النهر اللي على الشكل ديال القلب هنايا. واحد النهر هادي راه صورة جوية من فوق، هنا الحقول بيان فوالا، وهنايا واحد النهر واحد الجسر صغير كيبان هنايا فوالا. الوغ علاش يمكن يهضر هاد التكست هذا؟ خلينا نزيد واحد الحاجة أخرى من غير هاد لو تيتر و لي زيماج. غنشوفوا هاد لي ستروف ديال لو بويم كلهم كيبداو بواحد الكلمة تقريبا. عندنا هنا نو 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 سي بيان. الوغ من حقنا نشوفوا حتى شي حاجة بحال هكا داخل التكست باش نعرفوا دو كوا il pourrait parler. Très bien. Alors, هاد لي كاسك فيغ قلنا هما شي ناس كي سونغاج بوغ لا بروتيكسيون دو لونفيرونمون، شي ناس اللي ملتزمين باش يخدموا ويتحركوا من اجل حمايه البيئه. وهنا في هذا التكست كلشي كيقولوا نو نو، بحال كيقول لك حنا فوالا فوالا. الوغ حنا سيتادير هو كيبغي يعرفنا بالهويه ديالو، شكون هو حنا، اذا الهويه ديالهم كيفاش كيفكروا كيفاش كيشوفوا الامور فوالا. Alors, nous avons dit, le texte pourrait nous parler des casques verts. Qui sont-ils et quelle est leur vision de vie? التكست يمكن يتحدثنا على لي كاسك فيغ شكون هما وعلى النظرة ديالهم للحياة. Les casques verts. Nous, les casques verts, disons non à un monde à l'envers. Nous, les casques verts, voudrions apporter notre pierre à l'édifice de la terre. Nous, les casques verts, luttons contre l'effet de serre. Nous, les casques verts, sommes attentifs à l'éclair et au tonnerre. Nous, les casques verts, connaissons l'importance de l'abeille et du ver. Nous, les casques verts, prions pour que Dieu protège notre terre. Chacun chante l'hymne de sa patrie, mais chantons ensemble l'hymne de la terre. Vive la patrie, vive la terre, paisible et vert. Alors pour les questions, je comprends. Dans la première question, je coche la bonne réponse. Les casques verts sont des personnes qui... Alors, نخيروا هنا الجواب الصحيح. Les casques verts sont des personnes. Les casques verts هما واحد الناس اللي كوا اش كيديروا explore des grottes اللي كيكتشفوا المغارات. pollue la planète اللي كيلوثوا هذا الكوكب. protège l'environnement اللي كيحميو البيئة. Alors voilà. La troisième réponse protège l'environnement. Qui est l'auteur de ce poème et pour quelle occasion a-t-il écrit ce poème? L'auteur دائما كنقلبوا عليه في لا ريفيرونس اللي كتكون عندنا في الاخر ديال التكست. سي بيان. الوغ هنايا كاين ال بن سليمان. الوغ سي لو بويت دو سو تكست. وعلاش كتب هذا التكست هذا؟ المناسبه. شنو اللي خليه يكتب هذا التكست هذا؟ هو كنلقاو الجواب هنا. سو تكست a été écrit à l'occasion de la COP 22 مراكش. كتبوا بالمناسبه ديال القمه العالميه للمناخ اللي كانت في مراكش الدوره 22. Alors l'auteur c'est El Ben Slimane. Il a écrit ce poème à l'occasion de la COP 22 à Marrakech. Troisième question, je complète le tableau par les mots ou les expressions du poème qui correspondent aux photos. غادي نحاولوا نعمروا هذا الطابلو هذا باستعمال بعض الكلمات ولا عبارات اللي غادي نجيبوهم من التكست واللي يكونوا متناسبين مع المحتوى ديال هاد الصور الربعه اللي عندنا هنايا. هاد الصور هما A B C D. فوالا الصور علاش كنهضروا هما هادو. سي بيان. هاد الصور اللي عندنا هنا. تري بيان. الوغ عندنا هاد الصوره الاولى راه باينه هي لي كاسك فيغ. هاد الاولى هادي فوالا
تري بيان. الوغ عندنا هنايا هذا الرسم هذا هو التمثيل، قلنا راه هو التمثيل ديال ليفي دو سيغ. هادي هنايا كنشوفوا لامبورطونس دو لاباي اي دو فيغ، الأهمية ديال النحلة والدودة. في الاخر عندنا هذا القلب اللي قلنا، اولا هذا النهر اللي قلنا هو على شكل قلب. هنايا رسم واحد الشكل ديال القلب. الوغ اللي كتعبر عليها هي فيف لا باتري فيف لا تير، عاشت عاش الوطن، عاشتي الارض. ملي كنقولوا فيف شي حاجه يعني راه حنا كنبغيوها. سي بيان. فوالا قلنا لا فوتو ا هي كتمثل لي كاسك فيغ. لي كاسك فيغ راه كتردد في البدايه ديال كل ستروف تقريبا من هاد لي ستروف. الصوره بي لوتون كونتر لي في دو سيغ، يعني لي نقاوم او لي نعمل من اجل او ضد هاد لي في دو سيغ، الاحتباس الحراري. L'importance de l'abeille et du ver. عندنا connaissons l'importance de l'abeille et du ver. حنا يعني هاد الناس لي كاسك فيغ اللي كيقاوموا من اجل حمايه البيئه كيعرفوا القيمه ديال اي حاجه في هذا الكون، في هذا النظام البيئي، واخا تكون حشره صغيره بحال النحله او لا دوده، راه حتى هي مهمه جدا للتوازن البيئي. عندنا فيف لا باتري فيف لا تير. هاد فيف لا باتري، لا باتري هو الوطن، ولكن هما بالنسبه لهم فيف لا باتري منين تبعوها بهذه الكلمه اللي هي فيف لا تير، بحال بغا يقول لك راه الوطن ديالنا حنا كلنا راه هو الارض، الكره الارضيه كامله، ماشي غير الدوله ديالك. ولهذا خصنا كلنا نتعاونوا باش نحميو الارض كامله، ماشي نحميو غير الوطن غير الدوله. كاتريام كيستيون عندنا جو ريبون بار فري، ونكتبوا فيها في هنايا في هذه الخانات، او فو ونكتبوا فيها اف. سي سي فو كوريج، الا كان هذاك الشيء خطا نحاولوا نصحوه. الوغ عندنا لي كاسك فيغ ne veulent pas un monde à l'envers، ما بغاوش واحد العالم يكون مقلوب، ماشي بالمقلوب. صحيح، وي فري. luttons contre l'effet de serre، لوت يلوت، وكيقاوموا ضد هذا الاحتباس الحراري. وي سي فري. chante ensemble l'hymne de la nation، هما كيغنيو النشيد الوطني. l'hymne de la nation هو النشيد الوطني. واش هما كيغنيو غير النشيد الوطني؟ نو، شوف معايا في هنا، نو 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 نو، عندنا مي شونطون، كيقول لك شاكان شونط l'hymne de sa patrie، كل واحد كيغني على الاغنيه ديال النشيد الوطني ديالو. مي نو حنا شونطون انصومبل، نغنيو كاملين، اجيو نغنيو كاملين l'hymne de la terre، النشيد الوطني ديال الارض كلها نبغيوها كاملين. Alors pour chanter ensemble l'hymne de la nation, on va écrire F, c'est-à-dire faux. ونصحوها، نكتبوا الصحيح. Participe afin que règne la paix، هما كيخدموا او كيشاركوا من اجل باش يعم السلام، يكون السلام على الجميع. وي pourquoi pas. فاش قالوا هنا paisible et vert، paisible يعني هي شي حاجه كالم، شي حاجه دوس، شي حاجه ترونكيل. اي فير راه هذا الفيغ اللون الاخضر راه من الالوان اللي كترمز للسلام ايضا. نو، وكاين شي سلام من اننا نعيشوا اكثر من اننا نعيشوا في واحد الكره ارضيه ما فيهاش مشاكل، ما فيهاش الجفاف، ما فيهاش فيضانات، ما فيهاش حرائق، ما فيهاش تلوث ديال الماء، تلوث ديال الهواء، تلوث ديال الارض، اشاعات نوويه، احتباس حراري. بون هادشي كامل الا تحايد كاين شي سلام اكثر من هذا، احسن من هذا كاع؟ نو. On va mettre vrai. Alors, عندنا la dernière rubrique. Je dis bien le poème. يعني je dis bien هي نقرا مزيان لو poème. عندنا لو ستروف هنا السطر الاول وهنا السطر الثاني. Nous les casques verts sommes attentifs à l'éclair et au tonnerre. الطونير هو الرعد والإكلير هو البرق. بون عندنا هنا فيغ هذا في السطر الاول هو السطر الشعري كنسميوه ان فيغ. وعندنا هذا السطر الاول، هذا السطر الثاني لو بروميير فيغ و لو دوزيام فيغ. عندنا الكلمه الاخرى il rime avec la dernière mot. Le dernier mot في le premier vers rime avec le dernier mot du deuxième vers. الكلمه الاخرى من كل سطر من هذا الاسطر كتناغم
كتتوائم من ناحية ديال النغم، عندهم نفس القافية. مع هذا عندنا فيغ انفير، فيغ بيير، تيغ فيغ سيغ، فيغ طونيغ، فيغ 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 تيغ terre, terre, vers. Alors, on dit qu'il rime. يعني كيتلائموا أو كيتماشاو بجوج في نفس النغم في نفس الإيقاع، عندهم نفس القافية. C'est bien. Alors, cette séance touche à sa fin. نهاية ديال هذه الحصة. كنتمنى لكم الاستفادة، صادقا كنتمنى لكم الاستفادة. لايك، بارطاجي، ابوني، فعلوا الجرس. إلا كان عندكم شي سؤال، شي حاجة ما فهمتوهاش مزيان، شي حاجة جاية، شي درس بغيوني نطرق ليه، كتبوه في لي كومونتير. au revoir.